السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. جريد 4، ازيكم عاملين ايه يا حبايبي؟ يا رب تكونوا بخير. النهاردة ان شاء الله هنبدأ نحل يونت 2 lesson 2 concept 2.1. قبل ما نبدأ نحل زي ما احنا عارفين كده حبايبي، لو انت مش مشترك في القناة ياريت تشترك معانا في القناة وتفعل الجرس عشان اي فيديو ينزل يوصلك. ياريت واحنا بعد ما نخلص الفيديو كلنا ندوس لايك وشير ونكتب اي كومنت انتوا عايزينه واي تعليق، انا تحت امركم فيه. نبدأ كده بقى حل مع بعض. اول حاجة عندي choose the correct answer. number 1 all objects around us can move by the effect of. يعني كل الحاجات اللي حواليا ممكن ان هي تمشي عن طريق ايه او بتأثير ايه. number A pushing force only. B pulling force only. C pushing and pulling forces. D sound and light energies. طبعا حسب الدرس اللي احنا واخدينه عندنا يبقى pushing and pulling forces only. صح كده يا سنة رابعة؟ okay. number 2 a ball may move away from the foot of a football player by the effect of. يعني الكورة بتمشي بعيد من عند الرجل بتاعة لعيب الكورة أو لاعب الكرة بتأثير إيه. number A pushing force only. B pulling force only. C pushing and pulling force. D sound energy only. قلنا كلمة away دي لو تلاحظوها كده، كلمة away إن هي بتبعد عني، بكلمة بتبعد ديت يبقى أنا بستخدم أنهي force؟ برافو، أيوة كده. حد شاف معانا الفيديوهات وقال الإجابة الصح pushing force. مادام شفت معانا الفيديوهات أكيد هتحل صح إن شاء الله. number 3 by increasing the number of fire extinguishers fixed to a cart. يعني احنا لما فاكرين ما عملنا الاكسبيرمنت وجبنا fire extinguisher وخليناها تبقى قدام الكار، صح كده؟ طيب لو زودت عدد الفاير extinguisher what happen؟ number A its speed increases، السرعة بتاعتها هتزيد. B its speed decreases، السرعة بتاعتها هتقل. C its speed doesn't change، السرعة بتاعتها مش هتتغير. number D its speed becomes zero، السبيد بتاعتها هتبقى زيرو. طبعا برافو، مين قال؟ طبعا هتبقى its speed will increases. okay. number 4 in the tug of war game two teams، يعني اللي هي لعبة شد الحبل يا ولاد، بيبقى عندي فريقين. number A pull the rope in the same direction، يعني الاتنين بيشدوا الحبل في نفس الاتجاه. number B pull the rope in opposite direction، هيشدوا الحبل في اتجاهين مختلفين. number C push the rope in the same direction، هيشدوا أو هيزقوا الحبل في نفس الاتجاه. number D push the rope in opposite directions، إن هما هيزقوا الحبل في اتجاهات مختلفة. طبعا دي أصلا لعبة اسمها pulling rope، يبقى احنا هنا هنقول إن هما هيعملوا pulling. طب أنهي pulling بقى in same direction ولا opposite direction؟ طبعا كل واحد فيهم بيبقى في اتجاه مختلف، يبقى دي اسمها in opposite direction، في اتجاه مختلف أو عكسي.
Question number 5. Question number 5. In the tug of war game برضه في لعبة شد الحبل when two teams are pulling a rope and the rope doesn't move towards any team this means that يعني احنا هنا لما يكون عندي فريقين والفريقين بيشدوا الحبل اوكي طيب لو الحبل اتحرك لو الحبل ما اتحركش ناحية اي حد فيهم ده معناه ايه number A equal forces are being applied on the rope in the same direction يعني ال two forces هيكونوا equal وهيكونوا في نفس direction نفس الاتجاه ولا number B equal forces are being applied on the rope in opposite direction يعني two forces هيكونوا equal متساويين وهيكونوا في اتجاهين مختلفين. Number C. Unequal forces are being applied on the rope in the same direction. قوتين غير متساويتين هيكونوا في نفس الاتجاه. Unequal forces are being applied on the rope in opposite direction. قوتين غير متساويتين وهيكونوا في اتجاهين مختلفين. طبعا بدم هي خلي بالي بقى من الكلمة دي doesn't move يبقى أنا هنا عندي balanced force البالانس يعني هما الاتنين equal طب هما الاتنين equal in same direction or opposite طبعا in opposite direction يبقى هنا الأنسر بتاعتي هتبقى number B يا ولاد فاهمينها كلنا number 6 which of the following is an example of unbalanced forces يعني أنهي واحدة من دول تعتبر مثال على القوى الغير متوازنة number A two persons pushing a box with the same force in opposite direction لو عندي شخصين بيزقوا box صندوق بنفس القوة وفي اتجاهين مختلفين number B two children play on a seesaw without its moving up or down يعني طفلين بيلعبوا على المرجحة من غير ما يحركوها ولا فوق ولا تحت طيب number C two children play a seesaw while it moves up and down هي بقى هنا بتتحرك لتحت وفوق number D two teams play the tug of war game while the rope doesn't move بيلعبوا شد الحبل وشد الحبل هنا الحبل ما بيتحركش ها نفكر كده ونشوف أنهي إجابة عندنا هتبقى الصح طبعا هنا يا ولاد لما تكون unbalanced force معناها إن القوتين مش هيكونوا قد بعض وهيكون في حركة طيب يبقى أنهي واحدة فيهم اللي صح يس الطفلين اللي بيلعبوا على لعبة المرجحة طيب وبتتحرك اوكي number 7 when an object is in motion this means that it's a changes هنا بيقول لي لما الجسم يكون في حالة حركة معناها ايه اللي بيتغير a color shape size position يعني يتغير لونه ولا شكله ولا حجمه ولا مكانه of course هتبقى ايه position okay number 8 all of the following are examples of motion except كل اللي جاي ده يعتبر example على الحركة ما عدا مين number A running person number B a ball traveling through the air كورة بتتحرك في الهواء number C a flying bird طائر number D a sleeping dog كلب نايم ها أنهي واحدة فيهم تعتبر example كل دولت احنا قلنا يعتبروا example على الموشن ما عدا ايه كلهم بيتحركوا ما عدا مين yes number D
لأنه بيبقى نايم فمش هيتحرك. تمام. تعالوا بقى نشوف page 9. Question number 9. You can see the movement of all the following objects except the movement of what? Number A. يعني أنا هنا ممكن أشوف كل الحركات اللي قدامي دي ما عدا حركة A. A flying airplane يعني طيارة بتطير، طبعا دي هشوفها. A running horse هشوفه برضو. The sea waves هشوف برضو البحر والأمواج بتاعته. The earth planet انت هتشوف الإيرث بلانت، هتشوف الحركة بتاعت الإيرث بلانت. طبعا رونج، يبقى هي دي الإجابة الصح بتاعتي. يبقى احنا قلنا number D. Number 10. The gravity is a force that gravity طبعا كلنا عارفين يعني ايه gravity يا ولاد. يعني gravity برافو، الجاذبية بتاعت الأرض. عبارة عن ايه بقى؟ Number A pushes objects toward the center of the earth. يعني بتشد push يعني سوري يعني بتدفعهم ناحية السنتر بتاع الأرث، ولا pull objects toward the center of the earth يعني بتشدهم بقى تسحبهم كده ناحية السنتر، ولا push objects toward the sky بتزقهم ناحية السكاي، ولا pulls object toward the sky بتسحبهم أو بتشدهم ناحية السكاي. طبعا احنا كلنا عارفين ان الجرافيتي عبارة عن pulling force بتبقى towards the center of the earth، انها بتشدنا لتحت ناحية الايه المركز بتاع الارض. Question number 2 both right or wrong. Number 1. To open or close a door we need to push or pull it. طبعا افتح واقفل الباب عن طريق البوش البوشينج والبولينج فورس. Number 2. When the air is released backward from the fire extinguisher fixed to a cord, the cord moves backward. يعني هنا بيقول لي لما الهواء يخرج من طفاية الحريق اللي بتبقى قدام الكارد هتمشي backward، هتمشي للخلف. هل ده صح؟ Of course no. احنا قلنا ان هي هتمشي ايه forward. يعني ايه forward؟ يعني لقدام. يبقى number 2 دي wrong. number 2 هتبقى ايه wrong. اوكي. طيب number 3. by decreasing خلي بالي من كلمة decreasing the number of fire extinguisher fixed to a card the speed of the card increases. لما اقلل العدد السبيد هتزيد. يعني احط طفاية واحدة هلاقي السبيد بتاعتها زادت، ولا ما احط طفايتين هلاقي السبيد بتاعتها زادت؟ طبعا لما اعمل increase للفاير extinguisher السبيد بتاعتها هي اللي هتزيد. Question number 4. Using a remote control of a television needs a pushing force that acts on its button. يعني أنا لما أمسك ريموت كنترول بتاع تلفزيون وأحتاج إن أنا أدوس عليه، دي تعتبر pushing force؟ Of course yes. يبقى right. Number 5. If the two teams in the tug of war game are pulling the rope with equal forces, so the rope will move towards one of the two teams. لو عندي equal forces هيبقى body move. احنا قلنا equal forces معناها balance force، وفي حالة balanced force body doesn't move، يبقى دي wrong. Number 6. If one team in the tug of war game pulls the rope with greater force, the rope will move towards the team with the smaller force. خلي بالي بقى هنا. يعني هنا بيقول لي ايه؟ لو الفريقين في لعبة شد الحبل كان في فريق منهم الفورس بتاعته
أكبر من الفريق التاني. طيب ساعتها الحبل هيتحرك صح، بس خدوا بالكم بقى بيقول لي هيتحرك ناحية مين؟ السمولر فورس. هل هو بيتحرك ناحية السمولر فورس يا ولاد؟ طبعا لأ، هو هيتحرك ناحية مين؟ الجريتر فورس، يبقى دي wrong. طيب number 7. The stopping object can't move until a force acts on it. الجسم الواقف مش هيقدر يتحرك لغاية ما تيجي فورس تأثر عليه. صح كده، لأن احنا قلنا الفورس هي اللي بتعمل ايه؟ moving للأوبجكت. Number 8. The rotation of the earth around the sun is easy to be seen. Of course, هي بيبقى difficult أو hard to be seen. Question number 3. Write the scientific term of each of the following. Number 1. The force you can do to move an object away from you. ايه هو الفورس اللي ممكن تبعد الحاجة عنك؟ تبقى ايه؟ yes، قلنا بدل move away تبقى اسمها ايه؟ سمعوني كده صوتكم، اسمها ايه؟ pushing force. اوكي. طيب number 2. The force you can do to bring the object closer to you، يعني ناحيتك، هتبقى اسمها ايه؟ pull force. يبقى أول واحدة كانت push، تاني واحدة كانت pull. اوكي. طيب يا ولاد number 3. It's a change in the position of an object relative to a fixed point. يعني ده بيحصل تغيير في المكان بتاع الأوبجكت. اوكي، ده بقى بسميها ايه؟ yes motion. بسميها ايه؟ motion. كلنا كده نكتب كلمة ايه؟ motion يا ولاد. اكتبها لكم هنا كده motion. اوكي. طيب بعد كده it is the force that pulls the object towards the center of the earth. مين اللي بيتشد الأوبجكتس حوالين أو ناحية السنتر بتاع الإيرث؟ مين؟ برافو. ها، مين شطور وأمور بيقول yes gravity. تمام. طيب question number 4. Number 1. The bicycle can't move without acting on it. مش هتقدر تمشي من غير ايه؟ برافو، من غير force. من غير ايه؟ force. اوكي، يبقى نكتب كلنا ايه؟ force. طيب number 2. The quiet wind can move small things like what of the tree. So engineers use the air force to move a cart by fixing what on it. بالراحة بقى كده ونفهم واحدة واحدة. الويند اوكي ممكن ان هي تساعد في حركة حاجات صغيرة زي ايه بتاعة الشجر؟ الليفز يعني ورق الشجر، ممكن شوية هوا يحركوا ورق الشجر. So engineers يعني المهندسين ممكن ان هما يستخدموا الهوا علشان كقوة، يعني يحركوا بيها العربية الصغيرة بتاعة السباق دي اللي احنا شفناها، بان هي يثبتوا ايه عليها؟ يس، كنا مثبتين ايه؟ fire extinguisher. very good. طفاية حريق. number 3. Imagine that we put more than one engine in a car, so the A of the car will increases. يعني بيقولك تخيل انت حطيت اكتر من محرك واحد في العربية، يعني محرك 2، حطينا ايه اكتر من واحد، يعني 2 3 كده. علشان كده ايه بتاعة الكار هتزيد؟ ايه اللي هيزيد في الكار؟ the speed of the car. السرعة بتاعة الكار. تمام يا ولاد؟ طيب تعالوا كده نكمل ونروح لبيج 10. نشوف بقى كده هو question number 4. To move anything from one place to another you need to what it or you need to
you need عشان تغير مكان حاجة أو تحركها يبقى أنت محتاج to pull or push. يبقى أنا هكتب هنا pull or push. أوكي، هكتب pull or push. طيب question number 5. In the tug of war, the what force makes the rope moves toward the stronger team. أنهي فورس بقى بنستخدمها في لعبة شد الحبل؟ pulling force. pulling force. يبقى أنهي لعبة؟ pulling force. نكتب كده كلمة pulling. أوكي؟ طيب number 6. If the pushing force on an object is equal to another pushing force in opposite direction. اوكي، يعني عندي هنا pushing force بتاعت object متساوية مع pushing force تانية، اوكي، في نفس الاتجاه، في عكس الاتجاه. This means that the forces are what and the object will not move. بدام الobject not move يبقى الفورسز بتاعتي هتبقى ايه يا ولاد؟ هنكتب هنا ايه؟ ايوه برافو، هتبقى balanced. اوكي، الفورسز هنا هتبقى ايه؟ balanced. طيب number 7. تعالوا كده نشوف number 7. You can stop the basketball by the force of your hand against the ball. يعني انت ممكن توقف الكورة بتاعة الباسكت باستخدام انهي فورس؟ اوكي، باستخدام انهي فورس؟ باستخدام pushing force. يبقى انا اصدها كده بايدي، يبقى هنكتب هنا ايه؟ pushing force يا ولاد. طب number 8 يا ولاد. The train's position changes relative to the train station. This sentence describe the meaning of what؟ تعالوا كده مع بعض. المكان بتاع الترين هيحصل له تغيير نتيجة للمحطة بتاعة الترين. ده معناه ان هو حصل له ايه؟ بدام في تغيير البوزيشن يبقى هو حصل له ايه؟ موشن. حصل له ايه؟ موشن. اوكي تمام. طيب لغاية كده فاهمين؟ في اي حاجة اكتبوا لي في الكومنتات السؤال رقم كذا مش عارفينه. كده يا ولاد لازم ايه تقولوا لي كل حاجة بتفهموها او مش بتفهموها علشان اقدر ايه احللكوا لو في اي مشكلة ولا حاجة. طيب واحنا كده بالمرة كمان يا ولاد ما احنا بنتفرج بقى على الفيديو ننزل كده على اللايك بسرعة ونعمل لايك. كله نزل على اللايك وعملنا لايك؟ تمام. مين ما عملش؟ طيب اوكي نكمل بقى. question number 10. although the earth in a continuous what we can't see it. يعني هنا بيقولي بالرغم ان الارث دايما بتبقى في ايه؟ مستمر. خلاص احنا مش هنقدر ان احنا ايه؟ نشوفها. continuous ايه بقى؟ برافو. continuous ايه؟ continuous motion. صح كده؟ يبقى هنا هنكتب ايه؟ كلمة ايه؟ motion. احنا محلناش number 9 صح؟ نطلع تاني كده نحل number 9. The chair stands on the floor due to the pulling force of. يعني التشير بيبقى واقف على الفلور على الأرض نتيجة لإيه؟ للبولينج فورس بتاعت مين؟ الجرافيتي. جرافيتي زي ما شرحنا في الدرس. جرافيتي لازم اللي ما شافش الليسن لازم بسرعة بعد ما يخلص الفيديو يروح بسرعة كده يسمع الدرس بتاع الاكسرسايز ده علشان يفهم معانا. number 11. pushing
sorry, if you throw a ball through the air, it's affected by the force of your hand and what force of the gravity of the earth's gravity. معلش كده انا لخبطت شويه علشان الحاجات المكتوبه دي نمسح بقى كده شويه. اوكي عشان الدنيا تروق شويه. طيب ها يا ولاد، هنا بيقول لي لو انت حدفت كوره في الهواء، احنا في نمبر 11، لو انت حدفت كوره في الهواء هتتأثر by ايه force of your hand، انت هتعمل لها ايه؟ push. انت هتعملها ايه؟ push يعني هتزقها. تمام. and ايه of the earth's gravity، الearth's gravity قلنا عليها ايه؟ pull. تمام. number 12 we say that the object is in motion relative to a point. ده الديفينيشن بقى بتاع الموشن. نتيجة لإيه؟ نقطة ثابتة نسميها إيه؟ fixed point. تمام؟ طيب تعالوا بقى كده نحل correct the underline words. correct the underline word. تمام؟ by increasing the speed of a moving cart, the distance that it moves will decreases. يعني أنا لما أزود، طبعا هنا أزود يعني غلط، السبيد بتاعة الكارت the distance المسافة اللي هي هتمشيها هتقل. يبقى هنا ما ينفعش، لما بزود السرعة المسافة بتزيد، لكن هي بيقول لي المسافة هتقل، يبقى أنا عملت إيه في السبيد؟ قللتها. يبقى أنا هنا بدل increase هكتب إيه؟ decrease. okay. طيب question number 2 moving an object away from you represents a pulling force. طبعا pulling force هتبقى غلط، هنكتب بدلها ايه بدل away؟ هنكتب بدلها pushing force. تمام. question number 3 moving an object towards you represents a pushing force. طبعا لما أنا بشدها ناحيتي يبقى هعملها إيه؟ pulling force. number 4 the balanced force causes the object to move. لا طبعا هي مش البالانس، هي unbalanced force هي اللي بتسبب move للobject. number 5 keeping the position of an object relative to a fixed point represents motion. هل الموشن هي keeping؟ بحافظ على مكانه ولا بعمل change؟ يبقى نكتب هنا change يا ولاد. تمام. طيب احنا كده خلصنا correct the underline word. تعالوا بقى نشوف give reason. تعالوا نشوف مع بعض give reason. when you kick a ball that lying on the ground it moves. ليه moves الكورة هتمشي؟ هقول due to the pushing force of my leg. number 2 when two equal pushing forces act on an object in opposite directions the object doesn't move. يعني هنا بيقول لي بيكون في 2 forces متساويين لبعض، 2 pushing force بتأثر على جسم وفي opposite direction يعني في اتجاهات مختلفة، لكن الأوبجكت ما بيتحركش. قلنا بدام الأوبجكت ما بيتحركش يبقى الفورسز بتاعتي دي بتبقى ايه؟ balanced. يبقى أنا أقول له كده عشان الأوبجكت because the two forces are balanced forces. Okay. number 3 if you let a pen out of your hand it falls on the ground. لو انت سبت قلم كده كنت ماسكه في ايدك، سبته من ايدك هينزل ويقع على الجراوند، على الارض. ليه هقوله due to the pulling force of the gravity.
تمام؟ يبقى نتيجة الجرافيتي اللي احنا بنشوفها، نتيجة الجرافيتي. تمام؟ Number 4. When your friend catches a ball that is thrown in the air, the motion of the ball is stopped. يعني بينما صاحبك بيمسك كورة كانت محذوفة في الهواء، الموشن بتاعة الكورة دي هتقف أول ما يمسكها. ما أكيد طبعا. ليه؟ لأن البوشنج فورس بتاعته هنا هتبقى against the ball، هتبقى عكس البول، فعلشان كده هتقف. اوكي، علشان كده هتقف. كده خلصنا page 10. تعالوا نشوف page 11. question number 7 بقى هنا بيقولي what happens if the pulling force of the two teams are equal in the tug of war game. لما two forces، القوتين بتاعوا الفريقين اللي بيلعبوا لعبة شد الحبل دي بيكونوا equal، ساعتها ايه اللي هيحصل؟ the ball أو the rope doesn't move، الروب will not move، and the forces are balanced، والforces في الحالة دي بتبقى balanced. question number 8. look at the opposite figure then answer the following question. هبص على الشكل اللي قدامي ده وبعد كده أبدأ اللي أنا أحل الأسئلة اللي هو هيسألها لي. In the opposite figure, what happens if we increase the number of fire extinguisher fixed on the cart؟ إيه اللي هيحصل لو أنا زودت عدد طفايات الحريق، بدل ما استخدم واحدة استخدم 2 3 مثلا، إيه اللي هيحصل؟ هقول the cart will move faster. The cart will move faster. تمام؟ Put right and wrong. The air released by the fire extinguisher moves backward, so the cart moves forward. هنا بيقول لي يعني الهواء اللي خارج من طفاية الحريق هيخرج ويمشي للخلف، فهيخلي الكارد ديت moves هتمشي لقدام. صح، يبقى دي right. طيب number 2. when we decrease the number of fire extinguisher the cart moves for longer distance. يعني أنا لما أقلل عدد الفاير extinguisher هتمشي مسافة قليلة، الكارد قصدي هتمشي مسافة بعيدة طويلة؟ لا طبعا، يبقى هنا wrong. عايزني هنا بقى أكتب type of forces. type يعني نوع الفورس، إذا كانت pushing force ولا pulling force. طيب نشوف كده كلنا. أول واحدة ديت هتبقى هنا الأم هنا هي بتبعد العربية عنها move away، يبقى دي اسمها pushing push force. طيب اللي بعدها ده هنا بيسحبها عنده يبقى pulling force. طيب هنا number 3 pulling لأنه بيشدها ناحيته. number 4 بيدفعها بيزقها، يبقى دي push force. سهلين خالص الإكزامبلز دي. طب هنا بيقولي mention one example of pushing force، ده question number 10 of pushing force and another one example of pulling force. عايزة حاجة pushing force. pushing force when you kick a ball by your foot. ماشي. number 2 pulling force زي مين؟ الجرافيتي، أو زي مثلا when we lift the bag، لما أرفع شنطة. أوكي. طيب لغاية كده يا ولاد احنا كده خلصنا exercise 2. أوكي لغاية page 11. يا رب يكون الفيديو عجبكم وتكونوا فهمتوا منه واستفدتوا زي ما كده يعني انتوا استفدتوا. يعني يا ريت انتوا كده تفيدوني بقى وتحطوا لي لايك على الفيديو وتعملوا سبسكرايب
تعملوا شير الفيديو، وعلشان القناة تكبر بيكوا يا grade 4. وأشوفكم إن شاء الله في lesson 3، وتابعوا معايا القناة ودرس يوم بيوم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.